هسه ورا ما خليت السيروم اخلي هذا الكريم، بس اني متاكدة انت راح تحبين هذا الكريم اكثر شيء. يعني انت لازم، اتوقع لازم تجيبين ال package كامل اتوقع، بس حسب انت كل وحده، وكل وحده هي وعنايتها، بس اني افضل يكون عندك عناية متكاملة من نفس ال brand. ليش؟ لانه هو شيء مكمل الشيء، هم يعرفون ايش حاطين بمنتجاتهم. هذا كلش راح تحبيه. ليش هذا راح تحبيه؟ لأنه بنسبة تفتيح كلش عالية. ليش؟ ليش؟ لأن بي أهم عنصرين للتفتيح. أنا دائما أروح، مو أقول لكم أنحبش، أني أنحبش. هذا نبشت أبوه، إيش لقيت؟ هذا شنو بي؟ ليش يفتح؟ قلت هذا بي مكتوب whitening cream، والله شلون هذا يفتح؟ شنو بي مثلا ممكن يفتح لي البشرة أو ممكن يوخر لي البهتان، يوخر البقع الداكنة، إلى آخره. شنو بي؟ بأهم عنصرين اللي هم فعلا يشتغلون على التفتيح وفعلا يشتغلون على التوريد وعلى توحيد اللون، اللي هم شنو؟ فيتامين سي وزبدة الشيا. بحثي، روح هسه انت بالجوجل راح تلقين فعلا ذني اهم عنصرين يساعدون على التفتيح وعلى توحيد اللون وعلى نضارة البشرة ويغذيها وينطيها إشراقة ونضارة. أني هذا كلش حبيته وكلش حبيته لكم همينة، لأن هواي بنات يحبون.